مشينا صح مش عاجب والغلط مش سكتنا. على ايه بترفع الحاجب؟ ابعدي بقى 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 بقى. مالكم بينا ما تحلوا شوية؟ احنا غلابة الدنيا عافية، كل ما قابل عامل ناس بل الناس كلها مؤذية، فيها ناس خاينة ومستلكين وكل يوم تنسب لكمين. مش هتيجي؟ مش هروح. عايزة تزنقني. هاي حبيبتي وحشتيني. بيقول لك ايه؟ الكلب لو كان شاف ديله ما كانش يتكلم على غيره. الكلام مش ليك بس لو شايفه ليك ما يغلاش عليك. ولا ايه يا قلبي؟ يا بنت السلطان حلمك على الغلبان، الميه في ايديك وانا ويا عطشان، كوبري عباس ماشيه وما شعري طماطم احمد يا الله عجل انا مش الله قال له يا الله الله يا الله الله يا الله نادى الله. انا زعلانه قوي انه سابني. جماعة هو انتوا ازاي ما حد بيقول لكم كلام حلو وبتاخدوه كده عادي؟ انا بالنسبه لي لو حد قال لي كلمه واحده بس حلوه انا ممكن افرح عليها اسبوع، ولو كلام كتير ممكن شهر ما اقولكش يعني. بس انتوا ازاي كده؟